السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. من بعد داك الفيديو ديال الزواج والمشاكل ديال الزواج، واحد الاخت صيفطت لي هذا ال message هذا، كتقول باللي دارت ما في جهدها وتخاصمات مع الخوت ومع الوالدين ومع العائله، ولكن الراجل ما صدقش. والصراحة اللي بغيت نوصل انا لهذا الفيديو، الصراحة اللي بغيت نوصل انا في هذا الفيديو هذا وبالضبط لهاد الاخت هذه وكاع الناس اللي عندهم مشاكل مع خوتهم ومع والديهم. اول حاجة، شوف، يكون هاد الزوج ديالك ولا هاد الزوجة ديالك تكون ما عرفت شنو، تكون كاع ما عرفت الملكة ديال الكون، ما عمرك تخاصم مع والديك ومع خوتك على قبلها. يديروا اللي يدار. شوف، ديما خلي واحد العلاقة زوينة مع والديك ومع خوتك. علاش؟ كتعرف حتى فاش حليتي عينيك حليتيهم على والديك وعلى خوتك الا كانوا كبار عليك، وإلا كانوا صغار عليك خوتك حلوا عينيهم عليك. يعني ما كاينش شي واحد اللي غادي يعوض هاد الاخ ولا هاد الاخت في هاد الدنيا هادي. ديما خلي الوالدين الاولين، موراهم الخوت، وموراهم شوف انت زوج ولا زوجه. ديما الوالدين والخوت هما الاولين. انا ما يمكنش، ما الصراحة ما كتدخلش راسي كيفاش انا غادي نفضل واحد السيدة ولا واحد السيد على خوتي، خوتي اللي كبرت معاهم، اللي طاحوا معايا وناضوا معايا، خوتي اللي بكينا مجموعين ضحكنا مجموعين. في الاخر تجي وحده ولا يجي واحد، كنهضر دابا على المراة والراجل، زوج ولا زوجه، يجي وينوض لي المشاكل مع خوتي ونصدق انا ضايع مع خوتي. شوف، راه حتى شي واحد ما يقدر يحيد الصفة ديال خوك، خوك كيبقى خوك حتى الموت. ولكن راجلك ولا مراتك ممكن غير قاضي في المحكمة كلمة واحدة غادي يحيدك ديك الصفة ديال راجلي ولا ديال مراتي، فهمتي؟ داكشي علاش ديما خوك واختك اولى من اي واحد. وكما كنعرفوا الوالدين هما ال top، هما كلشي في هذه الحياة هذه، وغيجيو موراو الخوت. راه كاينين المشاكل، كيوقعوا المشاكل، هادشي عادي، الدنيا هي هادي، ضروري من المشاكل. ولكن حاول ما امكن تفادى القطيعة. الخوت الوالدين في المرتبة الاولى، ومن بعد يجي اللي بغى يجي، كلشي كيتعوض. ولكن الوالدين والخوت ما يمكنش تعوض، ما يمكنش تجيب ام ولا اب، ولكن ممكن تجيب زوج ولا زوجه عادي جدا. هادشي علاش اخوان تفاداو المشاكل. ما كنقولش هنايا باللي خصك تخاصم مع راجلك ولا خصك تخاصمي مع راجلك ولا خصك تخاصم مع مراتك، لا، كل كيبقى الاحترام واجب مع كاع الطرفين. ولكن غير كنقول هادو اللي كيقطعوا العلاقة ديالهم مع خوتهم ولا مع والديهم على قبل الزوجة ولا على قبل الزوج، لا سيدي، كل واحد في المرتبة ديالو. وشخصيا كنشوف ان الوالدين هما الفوق، تحتهم الخوت، خوت وخواتات، ويجي من مورا اللي بغى يجي. والسلام عليكم، وهذا ما كان، تهلاو فراسكم.